100 بني ادم بيشتغلوا تحت ايده، لو حسوا ان المخرج اللي واقف ده مش متمكن من ادواته او مش فاهم هو بيعمل ايه، ده هيلعبوا بالكوره. طبعا كله هيلعب بيه، لازم نبقى فاهمين كويس قوي احنا بنعمل ايه عشان خاطر محدش يضحك عليه. اتفضل ركز بقى وقول لي واحده واحده كده. لما خلاص هتتجنب هنخش بقى البيت، هيكون في كاميرا تانية بقى. تمام. هنا الكاميرا. حلوة أوي. الكاميرا دي بقى هتكون محتاج كلوز أب. محتاج كلوز أب. تمام. واحد. يعني انا من صباعك الكاميرا مان لف عمل كده لحد ما جه وشك.